ولا قول لي يا باشمهندس عمده، ايه الحاجه المشتركه بين الثلاث عدد دول غير الحاجه اللي كل الناس عارفاها؟ استغفر الله العظيم يا رب. الحاجة المشتركة كلهم بوش يعني؟ كلهم بروفيشنال؟ ايه يعني؟ مش فاهم يا زنجيري. غلط. انا اقول لك يا هندسه، كلهم براش رش. اي خدمه. يا دي برشرش. يا ابني اسمها براش لس، ارحمني بقى. انت اصلا تعرف يعني ايه براش رش؟ لا طبعا معرفش، قول انت ونور المحكمة. ميد ان براش رش، يعني صناعه فخمه. انت مالكش في الانجليزي شكلك كده. ماشي يا زنجيري اللي تشوفه. حاجة تاني؟ حبيبي يا عمده، هسيبهم لك بقى تصور لهم فيديو، وهستناك بالليل عشان نلعب ميدل. يلا سلام عليكم. وعليكم السلام. ميد ان برشرش. طب والله حلوة. اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. زمان كنا قلنا ان العالم بيتجه ان كل الاجهزة هتبقى بالبطارية، وعشنا وشفنا ان كل حاجة فعلا بقت بالبطاريات، من اول المعدات لحد العربيات. وما بقناش نستغرب ان في هامر تكسير شوارع بالبطارية. انما دلوقتي المستقبل بيتكلم عن البراشلس، ان كل الادوات اللي في الدنيا هتبقى براشلس. فانا جايب لكم معلومة من المستقبل بتقول ميد ان برشرش، وبكره تشوفوا. وكمان في اخر الفيديو هقول لكم حاجه كان الزنجيري مفروض يقولها هي كمان، لانها مهمه جدا. هنتكلم النهارده وهنجرب بنفسنا احدث 3 اجهزه بيستعملوا تكنولوجيا البراشلس. بس قبل ما نتكلم عنهم خلينا نوضح بسرعه يعني ايه اصلا كلمه براشلس. الموتور عشان يلف بيحتاج ما يسمى الفحمات او الشربون او الفرش اللي هي البرش. لما بنلف موتور بنشوفه بيطلع شرر كده نتيجة احتكاك دوران الموتور بالفحمات دي، مش كده؟ انما الموتور اللي بدون فحمات ما بقاش بيطلع شرر، لان تم الاستغناء اصلا عن الفحمات او البرش دي، فبقى برش لس. ولما اتشال بقى من الموتور الفحمات دي ما بقاش بيسخن، وكل عزم الدوران بقى متجه للدوران فقط، مفيش اي طاقه مفقوده في الاحتكاك. طبعا ده اختصار قاتل للموضوع. انما هسيب لكم في صندوق الوصف رابط لفيديو بيشرح بالتفصيل عمليه البراشلس دي، لو انت مهتم بالموضوع انصحك تتفرج عليه. هنبدا بقى اول اداه معانا الكينج الصغير جي اس بي 18 فولت ال 50 نيوتن. الشنيور ده فرق معايا في حياتي الشخصيه والمهنيه كتير جدا. اكتر اداه بستعملها فعلا انتوا بتشوفوا بنفسكم في الفيديوهات، حمار شغل وما بيخزلنيش ابدا الصراحه. حفر في حيطه، حفر حديد، حفر خشب، شغال ما بيقولش لا. خليني اقول لكم مميزاته بسرعه. راس حديد حماله صدمات، إضاءة بتدوم بعد التوقف عن الثقب ب10 ثواني، قوة بتوصل ل 50 نيوتن في الحفر، مع زرار تغيير سرعات ما بين 500 لفة و 1800 لفة. الشنيور ده بيحفر في الخشب بحد أقصى 35 ملي، وبيحفر في الحوائط بحد أقصى 13 ملي، وكمان وطبعا بيحفر في الحديد بحد أقصى برضه 13 ملي. وطبعا مفك مسامير او سكرو درايفر بخاصيه عزم الربط او التورك. نيجي بقى لتاني حاجه معانا، واللي هتخلي الناس اللي بتشتغل بالصاروخ تفتح عينيها كده وتقول معقول صاروخ بدون فحمات؟ ايه اللعب؟ دي دبليو اس 180، اول صاروخ بدون فحمات من فئه الاربعة بوصه ونص. وعشان الناس اللي ملهاش علاقه بالصاروخ احب اقول لهم ان الصاروخ هو بطل العالم في اكل الفحمات. اكتر اداه بتستهلك فحمات في العالم هي الصاروخ، فلما تنزل بدون فحمات يبقى الموضوع بقى محتاج وقفه. ميد ان برشرش. الصاروخ بيلف بسرعه 11,000 لفه في الدقيقه. مميز بقى في انه خفيف الوزن، كيلو ونص تقريبا بدون البطاريه، وسهل النقل من مكان لمكان. للقص وللصنفرة والتنعيم، للجلخ والتنظيف. تالت أداة معانا النهاردة التنين جي بي اتش 180، همر التكسير والتدمير بحجمه اللي يحير بصراحة، لأنه مش دليل أبدا على قوته. تنين دريل عادي، دريل همر، وتكسير.
يعني لو عايز تعمل ثقب في خشب او في حديد، بنلغي الدقاق ونجيبه على الشنيور العادي. لو عايز تعمل ثقب في حيطة او خرسانة، بتجيب الزرار على الدقاق هيشتغل معاك هامر. لو عايز تكسر سيراميك او حيطة، هتجيبه على زرار التكسير هيكسر بس مش هيلف. التنين ده بيشيل معايا بنط لحد 30 مللي في الحفر في الخشب، و13 مللي الحفر الحديد، ولحد 20 مللي في الخرسانة. طبعا هتسأل ازاي احفر خشب او حديد بشنيور دقاق هامر. انا اقول لك يا سيدي، بتركب حاجة اسمها تشاك ادابتور، محول يعني، بيركب في الشنيور على الفتحة الاس دي اس، وبقدر بقى اركب فيه اي بنطة انا عايزها واحفر في الخشب او في الحديد زي ما انا عايز. وخلينا بقى نجربه هو كمان. في نقطة بالمرة خلينا اشرحها قبل ما نجرب الدريل، هي مسكة الهامر وقت الحفر في الخرسانة، ومسكته وقت الحفر في الطوب او ساعة التكسير. ساعة ما تيجي تحفر في حوائط عادية او ساعة ما تيجي تكسر، بتمسك الدراع بالشكل الطبيعي ده كده مفيش مشكلة. لكن ساعة الحفر في الخرسانة اللي فيها زلط او اسياخ حديد، فالافضل انك تمسك الدريل بالشكل ده كده، لان دي المسكه اللي بتساعدك على انك تتفادى الكيك باك. لو البنطه يعني علقت في سيخ حديد مثلا، ساعتها الشنيور هيلف في الاتجاه ده، هيلاقي عزم ايدك اوتوماتيك بيصده. تمام. الهامر بيثقب ويحفر بمنتهى السلاسه والاربعه والخمسه، ما شاء الله. وبالنسبه بقى للتكسير فحدث ولا حرج. اخر بقى نقطة، وهي النقطة اللي انا بحبها جدا وعجباني جدا جدا، هي ان بطارية واحدة بتشغل كل الاجهزة دي. كل بطاريات بوش ال 18 فولت بنفس المدخل، فبتركب على كل الاجهزة من اول 2 امبير، 4 امبير، معاك لحد 12 امبير. فلو انت عندك بطاريات اصلا، تقدر تشتري الاجهزة دي بدون بطاريات او شواحن، وهيبقى سعرها اقل. بطاريتين هيشغلوا لك 10 اجهزه واكتر. ارجو. عمدة، افتكرت حاجة، لا مؤاخذة يا صاحبي. برشرش مش معناها صناعة فخمة، معناها ان الموتور بيشتغل بالمغناطيس. قلت بس انبهك احسن تغلط وتقول للناس صناعة فخمة وتفضحنا. يلا سلام عليكم. ارجو ان حلقه النهارده تكون عجبتكم واستفدتم منها. لو طولت عليكم سامحوني، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعوا لي. احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم. كالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. السلام عليكم.